تشبه المريم دباغ. برشا يقولوا لي يا اختي، اي surtout في شفايفي، معناها تبارك الله خمسة وخميس ما عند ربي. ما شاء الله. عايشك. قالوها لك برشا ولا؟ شاي برشا ولاد زيد مش تفرج فيا، ايه المكبوب بتاعي. شكون مكبوبك؟ الحب متاعي معناها. في علاقة عاطفية معناها؟ يا يما، اي علاقة. علاقة حب ولا؟ اي، تنجم تقول. قديش عندها العلاقة هي؟ عام. شوية ساعة تطورت للحب. حبينا من اول نظرة كيف. انه الحب ما عندوش وقت راه. صحيح، اي والله صحيح. وين وصلت العلاقة؟ والله ان شاء الله، ان شاء الله خطبة. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. احكي لي شوية. على شنو باش نحكي لك باللي؟ علاقتكم كيف؟ فيا. كيفاش عامل فيه؟ عمل فيا، عمل فيا يا بنتي. اسمعني، ما هوش راكح هو وانا كيف كيف، ومن الحق مانيش كيف باش نحكي لك، شكوك ياسر والعباد تتدخل ياسر وهو يسمع وانا مانيش كيف كيف، عرفتك برج ناري وبرج هوائي ما يتفاهموش. انا احنا كيكا، هو يسمع ياسر ويشك ويخدم في مخه وانا ما عنديش الحق، ما نحبش واحد. كيفاش يشك معناها؟ فما كلامات توصل له؟ لا لا، ما فماش كلامات، اما هو يغير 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 برشا، فهمت؟ هكاك. اعطيني هكا حاجات يغير منهم مثلا. بارك كيما نهبط لتونس تعاركوا عليها. انت منين؟ سليانة، تحية. تحية لسليانة. اي، ما تعاركنا عليها، ما تمشيش، تهبطش، تعملش، تخرج من الدار ليه. انت خارجه بالسرقة عليه؟ ليه، مش بالسرقة عليا، ما تعاركنا، ما تمشيش، مشيت علاش؟ خاطر ما فماش حاجة sérieux بينات، كي نولوا حاجة sérieux تو نسمع كلامك. تحط فيه قدام الامر الواقع. كهو، حاجته مرحبا، ما حاجتوش وخايتي تنضب الراجل من هيك تشوف. يسمع فيك؟ يا خلي يسمع، انا راهو direct حتى نقول له وين خد يا الف واحد بزنستي انا راني. هاني نشوف. حجاويه. مريم قاعدة نشوف. مريم دبيغ، قالوا لك شنيا مريم دبيغ؟ نحبك قاعدك دود تبردي لي على قلبي، نحبها والله نحبها، علاش باش نكذب على؟ اي مالا منين بابا خاي؟ مالا سيلينا، حي صلاح زيد، حي صلاح زيد. باهي، عشنا يا اخي تحب. شبيه هو؟ شنو مشكلتك معاه؟ ان شاء الله يجي، هو يقول لك باش نجي راه، اما وقت الرسمي وقت تحك الركب نقولوا ما فماش oui. تو يجيك كي تبدا مع راجل اخر. يعني وقتها يولي يحب يجي راه. حتى من دارها ما يقول لك مازال صغير والكل، يحب يعيش حياته من الاخر، وكي برا عيش حياتك ليه ما يخلينيش مثلا، ما يحبش يسيبني. نحبك لا نصبر عليك. بالضبط. هي انا شنو نعمل لهنا؟ شنو نعمل؟ ما تلقى ما تعمل، يا تجي مرحبا. انا حطيت زاد déjà موضوع، قلت له في راس العام est-ce que فما حاجة يا لي برا على روحك، شنيا مضيع لي وقتي برشا رجالة يعني. رد بالك تضيع برشا فرص. صحيح، وانا عمري 20 معناها شنيا وقتي معناها لازم ودخول والخروج. احنا في سنين راه ما عنديش الحق نتاع ربي، حفره صغيرة والكلامات ياسر وما عينيش. سيب الموضوع، الراجل تو يجي على روحه، عجبتني. سواء في سليانه ولا في بلاصة اخرى، معناها normalement ما يلعبش بنات الناس. مش كيف كيف، ما مش يلعب، ما نوصلوش كلمة يلعب، هو قال لك باش نجي، اما وقتاش الله اعلم، فهمت؟ كلمة زين يحب يعيش ويحب يعمل. كيفاش يحب يعيش؟ ما عرفش، يحب يدخل يخرج، ما يحبش يتخسر، تو يقول لك انا عمري مثلا 23 سنة باش تخطب طفله؟ لا، فهمت؟ زيدوا اصبروا شوي. زيد اصبر شوي، ما نحبش انا، نحبش نزيد نصبر. بتعرس؟ لا لا، نحب نصير نحرق. ليه ماكش متحرقه؟ اسحبها الكلمه. نسحبها الكلمة، اما خالتي حتى هي البلاد ما عادش ما تقعدش فيها ولا لا تقعد جملة فعلا، غادي كينا راني فديت. كان يجيك اجنبي تاخذه ولا؟ ناخذو، ما ناخذوش، قالت لي تشاور فيا يا حبيبي، ناخذو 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 وعشرة ناخذو، تحكي بجدك؟ وتخلي حبيبك؟ خالتي حبيبي ها ما جانيش في وقت الرسمي، شنو نعمل له؟ وين شنو؟ هو معناها مؤهل انه يجي يخطبك ولا؟ الحقيقة معناها باش ما نظلموش ولد الناس. صحيح، ان شاء الله، مش باش نقول لك باللي معناها مؤهل يخدم، ça va، داركم يقبلوه؟ دارهم، دارنا يقبلوه، ما دام انا قبلت يقبلوه، ما يتكلموش معايا، مش ما يتكلموش معايا، mais في الاخر فهمت، ما ناخذ كان اللي نحبه، معناها صحيح يعطوا رايهم بالطبيعة باش يقول لك ايه ولا ليه ويسالوا عليه وكذا وكذا، كاللغه نتاع العائلات ماك تعرف. ها مش باش نقول لك، في الاخر انا معناها حبيتو ناخذو. ترى روحك نجم تتفاهموا مع اجنبي معناها؟ اي، برشا برشا، خير من تونسي. انا بحكم mentalité ياسر معناها ما نركزش وما نخنقش، يعني تحسني عادي، esprit large، عادي. زعما؟ ما يهمنيش. تروح مع طفله اخرى ما يهمكش؟ عادي، قالك عليك مش لدرجة يا ما خيتي، مش متاع. علاش انه هكا تونسي تتفاهم انت وياه هكا؟ اسمعني، توينسه فيهم وعليهم، راه فما فيهم الباهين وفيهم الخايبين. مش نقول لك انا ولد بليدي ليه خايبين وكل شيء. انا الطفل اللي معايا غادي كينا ما نجمش، صحيح ما نجمش نحكي على صاحب، راه بالرسمه ديمني قدامك ما نجمش نحكي على صاحب، بحكم انا عندي خواتي رجال وبابا راجل ومازال زاد طفله. ما دام مازال ما جانيش من الباب الكبير ما نجمش نحكي عليه. يعني هذه نحسها، مادام مازال ما لبسنيش خاتم ما نجمش نحكي عليه، مجرد صاحب، خاطر هو ينجم يمشي ينجم يبقى. كي يبدا حكاية sérieuse نحكي لك، اما نحكيك en général معناها راهم باهيين ما همش خايبين. كان معايا انا وصدقني نعرف الرجال اكثر من النساء، نعرف معناها على صاحبة ولاد اكثر من البنات، ونخالط ونمشي ونجي. هاك تشوف انا عمري 20 سنه، هاني هبطت توا خديت قضيتي انا والبنات ولا هاني مروحه، معناها جوي باهي، نعرف وين نحط روحي ونعرف فين نمشي ونعرف اش نحكي والحمد لله وكهو. ديما تجي لتونس ولا؟ مش برشا، مش برشا والله، مش برشا، بحكم ما عندي فيه حد اقارب والكل، ما عنديش فيه مريم دباغ. مريم دباغ. خايبة ولا باهي؟ عايش خويا يا ربي. من قلب الحدث. ريتا يا جد من عند ربي يا كاو يا وخيتي. برشا خالطين وراك. يا بنتي برشا، تبارك الله، مصلي على النبي. اسكتي باهي، خلي يشوف اللي معايا طيتك بس ويجي. مسكين طفل، لا لا مسكين. لا والله يسمعني، à part فدلك، هو باهي معايا. وين تحبوا ولا؟ نحبه، اي نحبه، باهي معايا ورجولي mais هو ساعات بنقولوا احنا مصعصع شويه، بحكم يغير ويعرف الرجال كي تبدا تجري وراء الانثى، معناها عنده الحق. ساعات انا نعذر، وش نقول لك، معناها واللي فيه الخير ربي يسهل فيه، معناها كان كاتب لي تو يجي في الاخر. والله لا تنجم لا تفكوا لي لا ذيك لا ذيك، déjà كان هو حاجته بطبيعة تو يجي، وكي تبدا ربي مكتب ومسهل فيه تو يجي، ما عنده وين يمشي. شنو الفرق بين تونس وسليانه؟ تونس خير، تونس واسمعني، وتونس تخوف راهي. احنا بحكم بلاد صغيرة والناس كل تعرف بعضها وما عندي ريت احنا الباب، انا وين نسكن في دارنا الستر بتاع الباب، الباب يتسكر بالمفتاح بالبلاج، بابا صعيب واش بكل لاني. توا كي يتفرج فيك بوك؟ لا عادي، بابا يعرف بنته شنيا، معناها دي normal، جو بيه على الاخر. شنيا هي؟ شو عملت؟ عادي، جيت نقضي، déjà هم عطوني الفلوس، ça va. كلمة الختام توا. ايش باش نقول؟ الحب يطلب فيا هيك، واش باش نقول لك؟ اشنو باش نقول؟ نعرفش، قول اي حاجه. باش تخدم. كيما شنيا مثلا يا اختي؟ كيما باش نخدم؟ مشكلة هاي مش لازم تخدم. صحيح، مش لازم نخدم. المرة الجاية نتقابلوا فيما خير معناها وكا. ان شاء الله. ان شاء الله، عايش.